أعزائي المشاهدين، مثل ما تشوفون هسه احنا في كواليس مسلسل كاريزما، مسلسل كوميدي ان شاء الله تشوفوه على قناة الرشيد الفضائية، واتمنى لكم من كل قلبي مشاهدة ممتعة. اخوكم زهير محمد رشيد. تعال، شنو ها؟ اطلع القهر مال خالك حسان هنا، افتهمت؟ هاي اخر مرة تسويها. السلامات وين؟ ابو حدل امشي، يلا يلا. سوف نطل عليكم في مسلسل كوميدي عراقي وهو مسلسل كاريزما. نتمنى لكم مشاهدة طيبة، ونتمنى للمسلسل وكادر المسلسل النجاح والموفقية، ونتمنى أيضا لقناتكم قناة الرشيد كل التألق والازدهار. أياد راضي. خلي تفيدك الدكتورة. شنو يعني المي خير؟ مسلسل كاريزما مسلسل كوميدي، تأليف الفنان الأستاذ حسين النجار وإخراج غزوان بريجاني. طبعا مسلسل كلش حلو، وحاليا إن شاء الله راح يعرض على قناة الرشيد. نتمنى من المشاهدين متعة المشاهدة. شكرا. شلون طلابة هاي؟ وليد ايش فيه صار؟ فهمني. الصار شرب هواي وسكر الصار يعني. ساعدني خلينا نوديه للمستشفى، الله يخليك وليد. كاريزما المسلسل من تأليف الكاتب حسين النجار وإخراج المخرج السوري غزوان بريجان. أتمنى الموفقية لقناة الرشيد والسلام والمحبة لكل الشعب العراقي. رائد محسن. مرحبا دكتورة. لا شوف خير، مستحيل. شوف، انتظرونا على قناة الرشيد في العمل الكوميدي كاريزما. وإن شاء الله يعني نتمنى لهذه القناة أن يتمتعون بهذا المسلسل، ونتمنى للجمهور أن يتمتعون بهذا العمل الكوميدي لقناة الرشيد. مشاهدة ممتعة، الفنان رزاق أحمد. اليوم وسطة لا حد يلزمني. يا لزموني عيب من العالم. يلا اخي عيب، هدوني عليه سعديه. هذا شو اسمه؟ نسيم. نسيم البارحة تاي كاتب الفرع. يشاركنا في هذا العمل نخبة متميزة من نجوم الدراما العراقية. نتمنى أن نكون عند حسن ظن المشاهد العراقي، وأن نقدم دراما تليق بسمعة الدراما العراقية. انتظرونا على قناة الرشيد. أحمد طعمة. شنو التلوتي لو مستلوي؟ شو تسوي بالجريدة؟